خزان مخبش لا ملوخن بخدا خرابة دمدربة باقخ بيوخن جو خلقت خدتا من خرزن شوايا كيتك خرز كيتك بخواش مخم كطبة تقناية وخات شرارة ولقاطة من يوتيوب. مخبي بتبقى خاتو خلنا طب التقنية بشخاتي اديوم شرح لو خبر قماية من شركة ابل برودكتات خاتة دي واكيد يطوت بانه شركة ابل لها ايفنت جورا جو بارك فيو جو مقرد يو خاتا جو مدينة كومبرنت جو كاليفورنيا تخلى خا الصحن الفضائي بشان عربايا مقرد يو خاتا جو ابل بارك ودلا ديكلاريشن اعلان الرابع مديانة ايفون 8 بلس وايفون اكس ومصلخة من دي رابط هذا مصلخة سمارت واتش خدت دي وشمة سيريس 3 ابل واتش وشمة سيريس 3 خاب صات رابط هذا مواصفات رابط خيلان مصلخة شركة ابل بوا جهاز دي وخاتا شمة دوا ايفنت شمو دعونا نجتمع في مكاننا شمو let's meet at our place يعني دعنا نجتمع في مكان واحد أرخت إلكترونيات أرخت يطوت مهندية إلكترونيات قبودالة على المقام قرية صغيرة بشان عربايا فنجسل الكوميونيكيشن أجهزة الاتصالات قبودالة عالم رابط السورة رماس فوضخ مصر أنا همز من أمريكا همز من كندا كلها برخد وسائل التواصل الاجتماعي. جهاز ديان سعديا تيم كوك مدير أبل مر صاديا كشركة أبل وده منافسة من الساعات العالمية كماركة رولكس يعني صاديا رابع مرغوب كأليجن كشكله وكشغلة دي رابع مديان خاتم صار شركات أبل بيا صاديا شمو سيريس 3 من سنسرات من مديان أكيد صاديا ووتر بروف يدخل ديكلاريشن دي إعلان دي ووتر بروف إما يبقى رابع سنسرات يبقى سنسرات وده ريدنج قدم ضغط لبة أثلاث سنسرات وده براكتس تمارين كلها بخرج بينها هي صاديا من ديان خينا ما صرت دوت استفادة من ديا صاديا بأن يبقى أكيد يبقى واي فاي أكيد بلوتوث ما أخذت صاديو دوت كولينج بشغلة مكالمات لأن يطلب بأنه واي فاي دي رابع خيلاني إصاءات شركة أبل مسلخة شريحة خبروسر خاص وامس كشركة كشبكة واي فاي WW2 عبارة عن شريحة خاصة تقوية واي فاي جهاز أديو كصاعد أكيد لبروسر نوشن بس مخبرة شركة أبل بأنه الارسال كواي فاي التقاط شبكه رابع خلنتا اتلوخا شريحه خاصه شمو W2 خاص قا لاسلكي اتصال اللاسلكي اكيد اتلوخ واي فاي اتلوخ بلوتوث انقا دوت اتصال برخ التليفون ديو شبك صاديا يبقى LTE مصدر مكالمه بيو وخمدي رابع تازل صاديا ستاند باي لا كل معلومات ما استخزت لي بصاطة ديوخ صاديا يبلخت من يسار صاطة ما بخديو كل ابليكيشنات من يسار ما استبلخت لا ايام صاطة ديوخ مديان خني بيا صاديا بانه اذن السيري يعني ما صرت ما بلخت لي كفويس يعني لا بس قارة نصوص قاطع لا ما دوت كوميونيكيشن اتصال منه وهمزمت منه اكيد شركة أبل قامت بالتطوير وسيري المساعد الصوتي ليلقى بس دوت قراءة نصوص وأنها فاش منه أكتيف يعني فاش كوميونيكيشن دوت اتصال منه جهاز ديا كصاعد كله من معدن الألمنيوم إلى إثن جون ديو جولدن إلى ذهبي إلى الساعة الداخلية 8 جيجا كذاكرة كترنر رام دوت 8 جيجا أكيد يصات خزوتنا جو فيديو داخل دوت الكوميونيكيشن منه وداخل دوت الاتصال اكيد بتاخذ باك جراوند دي خلفيه دي صار اكيد يعني ايت مصلها 1 و 2 3 اكيد رابع متطور مخبر زلن شكل دوا صاد باش بقى فيديو سال خزوتن الفينيشنج النهائي دوا صاديان برودكت شركه ابل بوشمن هو فيديو
Querida Apple. Привет, Apple. Dear Tim. 尊敬的 Apple 公司。Hello, Mr. Cook. Вам пишет киборг из России. I know you may never read this, but I just wanted to put it out there. I live in Massachusetts. I'm a country boy from small town Mississippi. I'm a two-time Olympian. Eu sou bailarino. 我是一个盲人跑者。 I'm the father of a 9-year-old. I am a 99-year-old world traveler. Every day for the last 2.5 years, I have worn this tiny computer on my wrist. This is the first time I've worn a watch since my bar mitzvah. I was a scrawny, sports-hating kid who never really liked being active. I was coming back from a knee surgery. While I was never fat, I was the proud owner of a dad bod. I fell into a deep depression and weighed 250 pounds. Теперь каждый день я стремлюсь закрыть все кольца активности. Now I get up at 5 a.m. If it's 5 minutes to midnight, I'll do push-ups in my bedroom. I'll take the dog out for a really quick walk around the block. I walk around the house and my family thinks I'm a little crazy. I dutifully oblige when the Apple Watch reminds me to stand up every hour. С Apple Watch я становлюсь лучшей версией себя. I ran my first Spartan race in December and ran a full marathon in February. Agora eu consigo checar em como o meu corpo está respondendo a múltiplos ensaios. 至今 Apple Watch 在我跑步时给了我很多的帮助与支持。 Dear Mr. Cook, our daughter was recently diagnosed with type 1 diabetes. My car rolled over 3 times and my phone landed far out of my reach. Once I collected my thoughts, I remembered my Apple Watch had the SOS feature. After being rushed to the emergency room, I was diagnosed with a condition that was causing my liver, kidneys, and heart to start shutting down. The integration of her glucose monitor with the Apple Watch lets us make sure her blood sugars don't go to dangerously low levels. For 6 minutes, I hung there in my car talking to a dispatcher until help arrived. Had I not been wearing my Apple Watch, I never would have sought medical attention, which in turn saved my life. Sincerely, Paul. Thank you so much for creating something that does not make me feel old. Thanks for listening. Avi. Sincerely, Stuart. 祝维华敬上。 All the best, Kara. Sincerely, Jill. Casey. С благодарностью, Дмитрий. Muito obrigado, Giovanni. مخبي خبر رقم 3 شركة شاومي الصينية برودكت خاتدية وشمو ماي ماكس 2 أكيد خام هاتف خاترة خا سمارت فون خاتو تقالو خام ديكلاريشن وبكين عاصمة الصين شركة شاومي ودخلتي بشغلها بوا جهاز ديو مصالحة النسخة الخاصة ومصالحة النسخة النورمال العادية. النسخة الخاصة عبارة عن السيمي كجهاز كشاشة كبروسيسور. اختلاف قوي بأنه الفينيشنج النسخة الخاصة كلها من السيراميكي له خطوط ذهبية حافظة وذهبي له ورامديو بشخيلات 8 جيجا. والنسخة العادية شركة شاومي قد مصلالة بالرامات الاشتاق هدم زمخ كهيكل خارجي دوا جهاز ديان كفينيشنج ديو هم زمخ بأنه شاشة ديو بأتياكو حجم ديو 5.8 إنش بأتياكو سوبيوتد جوني 1008 ضربت 1000 أمو اشتي ميجا بيكسل كثافة الجوني كثافة الألوان بأتيام ريزوليوشن شاشة ديان فول اتش دي جهاز ديان النسخة العادية للنسخة الخاصة بأتيا 3 تايبات كلها خرامي كل رام اشتقي له الذاكره عشوائيه ثابته بس تخ اختلاف جو الذاكره كانترنال رام الذاكره الداخليه تخ خطايب بقات اشتي 4 جيجا او تايب خنا بقات امو 8 جيجا او تايب خرايا 350 جيجا تطلع تايبات كسعه الخزنيه واكيد مسقطها برفه مايكرو اس دي رام. النسخه الخاصه باتيا الانترنال رام باتيا امو 8 جيجا والذاكره العشوائيه 8 جيجا اختي اختلاف بين الموبايلات هذه من النسخه الخاصه والنسخه النورمال. هذه هم زموخ الميديا كاميرات برخاصه اتلان 3 ميجا بكسل كاميرا لو ان فرونت اوف كاميرا 5 ميجا بكسل الى جهاز ديان كقلب النوت كشيبسيت اليوم من شركه كوالكوم سناب دراجون الى اكيد اشتيو 4 بتيل كمعماريه جهاز ديان بروسيسور ديو 8 انويل اوكتا كور الى رابع خيلاني اكيد كارت رسومي من أدرينولي
بطارية ديان باتري ديان 400 ملي أمبير بلت إني الغير قابل للإزالة باتري ديان جهاز ديان سرعة ديو كبروسر داتا 3.6 جيجا هرتز خسرعة رهابة خلنتها كسرعة مانجمنت كسرعة معالجة البيانات أكيد بالا نظام نوغا شوا 0.5 شركة شاومي مرة تريل بوت من يسر بشكل تحديث وباش أبجريد قا أوريو نظام خاتم من أندرويد 8.0 جهاز ديان إبرابة مديانك أكيد بلوتوث فيرجن 5 الخمسة أو خاتم جهاز ديان الجيل الرابع من النتورك أنا LTE جهاز ديان بصراحة رابع تازل كفينشنج خزوتني من الفيديو رابع إلي جنديلي رابع تازل كفينشنج رابع تازل الجهاز ديان مخبر زين شكل دو جهاز فدك شركة شاومي الصيني بشم خابي تسال خزوتن جهاز خاتم ديان شمو ماي ماكس 2 بوشمن وفيديو. Now, one thing that was an issue last year with the Mi Mix was that it was just a little bit too big, but that has changed this year while still retaining a lot of what made the design of last year's Mi Mix pretty well received. The update to the overall design brings rounded sides, and the frame is actually made of aluminum alloy, while the backing is still made of that lovely ceramic that Xiaomi loves to use in their devices. It makes for a phone that is still really nice to look at, and it feels a lot better in the hand due to its smaller overall size than compared to last year. That screen comes in at 5.99 inches with an 18:9 Full HD Plus display that still looks pretty great and has the most minimal bezels that they can possibly put on this device. Now, the forehead is actually as minimal as possible, just like last year's Mi Mix, so the front-facing camera has been moved to the bottom right corner. Yes, this is still a thing when it comes to the Mi Mix, and it might be a little bit odd at first, but they really tried to make this a black slab all around, and as you can see closely, they actually coated it with a black material so that it will pretty much blend in with the rest of the turned off screen. Speaking of that front-facing camera, it is a 5-megapixel shooter, and when you open up the camera for the first time and try to use the front-facing camera, it actually tells you to flip the phone around in order for you to take a more conventional selfie. Now, one of the issues from last year's Mi Mix was the fact that the replacement for the phone speaker just wasn't really the most effective alternative. Now, they have gone back to actually having a speaker at the top, where you have a tube unit that points upward and provides just that tiny little slit at the top. However, the ultrasonic proximity sensor is still found in this top area right underneath the screen, so the phone still knows when it is next to your face or inside of your pocket. Taking a look at the specifications underneath, we have the Snapdragon 835 with 6GB of RAM and 64, 128, or 256GB of onboard storage. There is a Mi Mix 2 Special Edition that uses a unibody ceramic design without that aluminum alloy, which is pretty interesting, and that one comes with 8GB of RAM and 128GB of onboard storage. The battery is a non-removable 3400 mAh battery, and it can be charged with QC3. Now you're going to be looking around the device and realize there's no headphone jack, and the little adapter was actually kind of hiding. It took me a while to find it behind this flap inside of the box. Now, one of the more interesting parts about the Mi Mix 2 is that it will have global bands. It will actually have more bands than the Mi Note 2 had when it was released, which means that you'll be able to use this device even in the US, even if it's not really officially going on sale in the US. But it will be available in Xiaomi's main markets, including India, and also in higher quantities than the original Mi Mix was made available. So now we can talk about the camera, and unfortunately it is not the dual camera setup that we enjoyed on the Mi 6. Instead, you get an IMX386 image sensor with 4-axis optical image stabilization. It comes with an f2.0 aperture, and overall it uses the same software that you might be used to in other Xiaomi devices. HDR is still a toggle, there's no HDR auto mode, and as far as video modes go, you'll be able to record up to 4K resolution. مخبي خبر رقم طلعت من شركة لينوفو. شركة لينوفو داخل ايفنت مثل رابع برودكتات خاتم، مثل تابلتات خاتم رابع فيرجنات ورابع اوبشنات، مثل الى تابلتات سلسلة تاب 4. تاب 4 خاص سلسلة من تابلتات شركة لينوفو، مثل الى تاب 4 8، مثل الى تاب 4 8 بلس، وتاب 4 10 وتاب 4 10 بلس. 4 تابلتات كلها في نظام الاندرويد نوغا شوا 0.0. هدي همزه مخلخه او نمبر 1 او توب الاخر اكيد همزه مخل كلها تابلتات، بس هدي همزه مخل دوا قمايم همزه مخل ذا بيست يعني الهاي سوفيستيكيشن همزه مخل تابلت تاب 4 10 بلس. والجهاز ديا من شمو تاب
تاب 410 يعني حجم الشاشة دي أسرة إنجيلا. مواصفات شاشة دي بأنه اي بي اس لا LCD لا بأتي خصوص كون ألفا وتشمو 3 ضرب ألفا وترم ميجا بكسل شاشة دي فول اتش دي لا رابط سبيت لا رامات دي بأتي تري تايبات أما زون رام 3 جيجا كذا كانت توصل عشوائي بقى فيها انترنال رام 2 جيجا 16 جيجا أو زونة رام كذا كانت توصل عشوائي 4 جيجا بقى في الأخذ الذاكرة الداخلية يعني انترنال رام اشتيو 4 جيجا سعة الخزنية تري سعة خزنية تري تايبات بس قد لها هل اما 8 جيجا باخذ مايكرو اس دي رام شيبسيت ديان قلب النابضه ديان تو جهاز ديان بيعمل بشركه سناب دراجون امريكيه كوالكوم تردد ديان 3.0 جيجا هرتز كسرعه معالجه البيانات اكيد وجهاز ديان البطاريه جورتا شو 2000 ملي امبير بطاريه ديان جورتيلا زر الهوم اللخا او زر الهوم بلس فينجر برنت لقى سكيورتي الداتا ديوخ برخاصه اكيد كاميرا يعني المين كاميرا الرئيسيه بالخاصه 8 ميجا بكسل سكندري كاميرا 5 ميجا بكسل اكيد فلاش ليد و قد بوريا شكل ديو يعني الجهاز ديان اكيد يدعم قام LTE قا نتورك عم مصدر بيو سيمي كارد بلغ كتليفون فالجيل الرابع من النتورك إلى أكيد بلوتوث بس الجيل الرابع على الجيل الخامس أكيد هو يبالغ برخة كتشارج يبالغ بمنفذ USB Type C أو منفذ قاعد تشارج وبلاس قاعدة تنقل قاعدة مخبر زي شكل دوا جهاز بدك شركة لينيفو بشوف خا شكله مثلا شكله بشوف خا فيديو صورة بخزوتني جهاز خاطر دين شمو تابلت تاب 410 بلس بوشمن هو فيديو. The design of the Lenovo Tab 410 Plus looks quite nice. It has a glass back similar to the one of the Samsung Galaxy Tab S3. That does look nice, but if you're getting a darker version you will see fingerprints easily. That's not so much the case with the white version though. Around the glass front and back is a silver bezel. At first I thought that's aluminium, but in fact it's just plastic that looks like metal. The build quality is better than the Tab 3 series from last year, but I still would have preferred a full metal body. It's not the thinnest tablet at 7mm, but that's alright. The same goes for the weight at 476 grams. It's not the lightest, but not heavy either. Above the 10-inch display sits a 5-megapixel front camera, and underneath the display is the fingerprint reader, which lets you unlock the Tab 410 Plus fast and securely. The fingerprint reader does not double as a home button though, which is a bit confusing. On the right side, Lenovo is giving us a micro SD card slot. If you've got the LTE version, then there's the SIM card slot as well. Above is a USB Type-C port with OTG support. I could connect hard drives and SD card readers without any problems. We're also getting a 3.5mm audio jack. There's a power button on the left side and the volume controls are placed there as well. Above the display are two speakers which are angled to the front a bit. The speakers are actually quite good for a tablet, but not the best either. On the back is an 8-megapixel camera with an LED flash. The quality of both cameras is certainly alright for snapshots or if you want to scan documents. You can also record decent Full HD video. The front camera is pretty good for video calls too. It's not as good as the cameras of most recent smartphones though. As you might have guessed from its name, the Lenovo Tab 410 Plus has a 10.1-inch display with an aspect ratio of 16:10. It's an IPS panel with a full HD resolution at 1920 by 1200. That's a major difference to the Tab 410, which only has an HD display. In my opinion, a full HD resolution is high enough for a 10.1-inch tablet. You might notice a difference compared to your smartphone though. A lot of phones have higher pixel densities, and if you compare them directly, you will see a difference. Besides that, the display is pretty good, colors looks nice and the viewing angles are good, and it is bright enough. I actually worked with this tablet for a couple of hours outside and didn't have any problems at maximum brightness. If you want a tablet with a higher resolution, you could check out the Lenovo Yoga Tab 3 Plus. It runs Android 6.0 Marshmallow but has a nicer display and costs almost the same now. Inside the Lenovo Tab 410 Plus runs a Qualcomm Snapdragon 625 octa-core processor. All 8 cores are clocked at 2 GHz. We already know this chip from phones like the Huawei Nova and BlackBerry K1, and the Snapdragon 625 is not as fast as the Snapdragon 820 from the Galaxy Tab S3, but still, the performance is actually quite nice and good enough for almost everything. It's not too energy hungry either. I have the Tab 410 Plus with 3GB of RAM and a 16GB internal storage. I had no problems playing games like Dead Trigger 2, Asphalt Extreme or Modern Combat 5. You might notice some very minor lags now and then, but it runs very smoothly most of the time.
You have 8GB to use for yourself. If you are getting the 16GB version, that's a bit small when you're planning to install a lot of games. Lenovo is offering the Tab 410 Plus with 4GB of RAM and a 64GB internal storage as well though. مخبير خبرة رقم 4 بشمول شركة لينيفو برودكتات خاطر تصلي هدية وباصة من قاتوخ بأن مصل إلى تابلتات سلسلة تاب 4 مثل 4 تابلتات هم زمن أو قماية الهاي سوفيستيكيشن هم زمن تاب 4 10 بلس هم زمن خدان طلا خينم هم زمن خل تاب 4 8 وتاب 4 8 بلس وتاب 4 10 هدي هم زمن خل دو 10 أكيد مصفد وبيش بالصورة من دو 10 بلس هم زمن خل جهاز ديا بس ده ستاندرد يعني كشاشة أسرع إنجيلا بقت ياخذ سوبيوتد جون البو تريما ضرب 8 ميجا بكسل هذا بخازو بين كواليتي شاشته مش بيشبه صورته صليله ككواليتي شاشه ديان نوعيا اي بي اس ال سي دي لا رام الدو جهاز ديان 2 جيجا لك هذاك توصل عشوائي والانترنال رام اشتسر جيجا بس مسقط لاب ورخت مايكرو اس دي رام شيب ست ديان معالجه ديان 4 انويه كواد كوريل مدعوم من شركه كوالكوم امريكيه سناب دراجون اللي سي بي يو ترانسفير داتا 5.4 جيجا هرتز سي بي يو بشلبش باصورة أو خلنا 2 جيجا هرتز و8 أنوية لا أكيد يعني مواصفات أكيد هاي بيجي باصورة بس البطارية ده سيميلة شوات بملي أمبير أول جهاز ده اللي فينجر برنت بصمة أصبع بس أختي زر الهومي لا كمان بالخاصة 5 ميجا بكسل ونفرونت اوف كاميرا 2 ميجا بكسل اديام زو خلدان خينه دنتري تابلتات خينه شمو تاب 4 8 وتاب 4 8 بلس هم زو خلد او قمعيه شمو تاب 4 8 بلس جهاز ديال مشابه تاب 8 تاب 10 كمواصفات بس حجم ديو 8 انجيلي كشاشته بس المواصفات خلينا مشابه له كتاب 10 كرامات 4 جيجا كذا كتصل عشوائي اشتيو 4 جيجا ذا السيميلة بس حجم الشاشة ديال بش باصوري او خينا شمو تاب 4 8 مشابه التاب 10 بس اكيد شاشته 8 انجيلا مواصفات بانه الرامات ديال كذا كتصل عشوائي 2 جيجا الذاكره كانترنال رام اشتسر جيجا والبطاريه ديال بش باصورتي لا اكيد 4005 مالين حجم الشاشة بش سوريله فالجهاز ديال كله بقاته حجم بش زوريله فالبطاريه ديال 4005 ملي امبير مخبر زي شكل دنيا اجهزه باش مخا فيديو صار بخازوت لنا فيديو شغله بين تاب 4 8 وتاب 4 8 بلس بوش من هو فيديو. This is the Tab 4 8 Plus, which is running a Qualcomm 625 processor, and then this is the Lenovo Tab 4 8, which is running a Qualcomm MSM 8917, which is a 425. Now, the big difference between these two is not only the processor, but also the finish. And well, at $109, this is an amazing budget tablet. It has a soft kind of silicone back around the like, just feels really nice and lovely. Both of them have IPS displays, although the big difference is that this one with the higher price point is full HD, so 1920 by 1200, but this one over here is 1200 by 800. Both of them are actually running Android 7.0, which is really quite nice to see. Now, if we're taking a quick walk around the system, you can see that we have a power button volume rocker. There's a 5 megapixel camera on this one, and then over here we have a 2 megapixel camera, so that is a definite difference. There around the side we have a slot for your micro or your SD card right there. There around the bottom we have nothing but another speaker around the side, and then we have a USB. And then here along the bottom we have a USB Type-C connector along with a headphone jack. So here around the side you can see there's a definite difference in material. So we kind of have metal at the top and then a plastic bumper around the side. Overall, I'm really impressed by the fit and finish of these tablets, especially because this glass one just has this really nice premium look and feel. It does have a fingerprint sensor built into this power button, which is a very high-end feature. We also have it's only 300 grams, but the battery is 4,850 milliampere with 3 gigabytes of RAM and 64 gigabytes of storage, or the option to go to 4 and 64. So we definitely have a lot of high-end features. When you look at
the bezel size around here, it is quite nice, and it is relatively easy to grip with one hand, which I do really enjoy. Now, if we take a look at the non-plus version, it's also 8-inch IPS like I mentioned, but it does have more budget options. Same 4,850 milliampere battery, but only options for 2 gigabytes and 16 or 2 gigabytes and 32. So we don't have the extra options for RAM. But at $109, this is a really good option. It's a little lighter at 310 grams. مخبي خبر رقم 5 من شركة موتوريلا. أكيد تطبق شركة موتوريلا تابعة شركة لينوفو الصينية. شركة موتوريلا شركة خاصة إنتاج الموبايلات. شركة موتوريلا مصنعة جهاز خاتخ وسلسلة موتو اكس 4 شمول جهازين موتو اكس 4. هو قمت مصنعة جهاز رابط شعبي رابط نشط لمخبانة شمول موتو اكس رابط شقل الشوبا وبازر. فهدية شركة موتوريلا مصنعة خجاخيتا در عادة الحياة بشان عربيات حياة الدية سلسلة مصنعة جهاز خاطر شمو موتو اكس 4 قبل خاشيته بداية دي شيتا رابع شركة موتوريلا ودا فوكسينج الجهاز الرائد وشمو موتو زد ودا رابع فوكسينج السلسلة زد. هيدا درخة يا خيتا الجهاز ديو أوتيقة تشغل الرابع الشعبية شمو موتو اكس مصنعة جهاز خاطر شمو موتو اكس 4 جهاز خاطر. جهاز ديان معالجة ديان كتشيبس ديان معالجة ديان من شركة كوالكوم أمريكا سناب دراجون نيلي سي بي يو ترانسفير داتا ديان 3.3 جيجا هرتز كسرعة معالجة البيانات. شاشة ديان فول اتش دي لام رامات ديان 4 جيجا كذاكرة وصول عشوائي. انترنال رام الذاكرة الداخلية اتش دي 4 جيجا مصمص خط لبرخة مايكرو اس دي رام الترم 50 جيجا. جهاز ديان أكيد ووتر بروفي مقاوم للماء اللي بشان عربايا. كاميرات برخاصة ديان صراحة رابع خيلان لي. كاميرات برخاصة تك كاميرات لان 5 ميجا بكسل او خيتا 8 ميجا بكسل. فلاش ديال رابع خيلان الفرونت اوف كاميرا مش 9 ميجا بكسل. موبايل رابع تازيل شكله اليجنت بصراحه تازل سعودي ومناسب بيه وبرابع خصائص كشاشه فول اتش دي كاميرا دي اخرى خيلان الفرونت اوف كاميرا اشتا 9 ميجا بكسل. جهاز اكيد بالخ نظام الاندرويد نوغا شوا بوينت خاب. مخبر زي شركه دو جهاز برودكت شركه موتوريلا شمو موتو اكس 4 باش حابين الصوره خرجت الفينيشنج النهائي دو جهاز ديال بوشمان هو الفيديو. Once you first pick the phone up, it feels much more premium than previous generation Moto X phones. Obviously, we've seen this design before, but it's nice to see premium materials and great build quality in a mid-range level phone. The fingerprint scanner also doubles as a trackpad for fast navigation through the user interface, but you can always choose the on-screen navigation keys. Even though the phone is a smudge fest due to a glass backplate, it looks awesome, especially the blue color option. The Moto X4 is quite a compact device since it has a 5.2-inch IPS LCD panel, which is sharp and vibrant, and it is covered with a Gorilla Glass. One of the key selling points is the dual camera setup that is inspired by LG, since the secondary 8-megapixel sensor has wide-angle 120-degree lens. The primary shooter uses a 12-megapixel sensor with f2.0 aperture lens. The selfie camera uses a beefy 16-megapixel snapper and LED flash. As far as specifications go, the Moto X4 sports a Snapdragon 630 chipset, either 3 or 4 GB of RAM and 32 GB of storage, which can be further expanded via the microSD slot. A non-replaceable 3000 mAh battery should keep the lights on for more than one full day. When it comes to software, the Moto X4 ships with a pretty much stock-looking Android 7.1 with some added features we've seen on other Moto devices before, and I will cover them in detail in my full review, which is coming out soon. مخبي بالتمام خلال خرزان شوعة خرزة كيتك بتمقروطة خات شرارة مخلوقات خات شرارة وبازار أربل صلي قال بازار أربل بخاطر قناة شرارة همزومة ضالاز فيرجن من برودكتات هدية صلي وبازار كوش من هو شرارة. خزان مخبي كيف بخون سبايل شرارة خاطة لخاقو ديجيتال مول مديان خاتة لخاقو
ديجيتال سيتي مخبي ديو بهمز مخ الاكسسوارز موبايلات وهمز مخ الموبايلات خات هدي الصليق وبازر شاروخ او اكسسوارز قمايا هدي همز مخ الصاط لا اكسسوارز صاط سمارت واتش ربنا اشبه بي بزوني سمارت واتش لان سمارت واتش اول شيء انا ايا صاطي اكيد ومدير خني اثنين اوبشنات من الساعه الذكيه بشن عربي يبقى سنسور تلبه يبقى مديان سنسور خني ربطه بموبايل ديوخ يعني بدودا اختصار بدل ما طنت موبايل ديوخ طنت ايام صاعته فهدي كان برودكت خاتها من شركه سامسونج شمو لخي في مواصفات ديالو شمو اس 3 كلاس هي صاد سمارت واتش لخا بس همزه مخ المواصفات هديه وبانه ديسبلاي شاشه هديه ديسبلاي شاشه هديه سوبر عملة ديلا حجم الشاشه هديه خا بوينت لا انج مديان ريزوليوشن ديو اتي ريزوليوشن طلما واشتي ضرب طلما واشتي كريزوليوشن شاشه همزه مخنن انترنال رام 4 جيجا الرام انترنال رام كذاكره داخليه 4 جيجا والذاكره العشوائيه شو 500 ميجا بايت او اس دي او تايزون شركه اندرويد اكيد باصات يبقى بديان خن هذه من زمان المواصفات دي وهذه خزوخ لها صاديه برودكت شركه سامسونج شموا لخا اس 3 كلاس بانه قاعده هي قاعده يولخ تشارج اي تبتر خانه ما شحنتها عن طريق الشحن العادي هذه بخزوخ له عن طريق دي قاعده دي هي قاعده مخها بشكلها باور عن طريق الكيبلينج ما زال قالوا 5 ديال لخت لمنفذه كيبل ربطت الكيبل ورخت شاحنه اكيد لان شاحنه مزت قالوخن وبشحنها عن طريق الدواء دي قاعده هي اول شيء دوده بمحافظه السعوديه لا نبله او جلخه لخه لان هي شاشه دي تاتش سكرين له ومعرضه للخدش فهي قاعده دوده محافظه الموبايل ديوخ وبلاس يولخ تشارج شحن هي قاعده هي ساعه دي سمارت واتش لاخ اكيد من الختله الفرابه مديانه استفادت منه ولا لن سنسرات مقصد قالوخن مخدي فتخلنا هي سمارت واتش ديا يبقى سنسرات ما بناشي مخبي زوني سمارت واتش يبقى سنسرات رياضه هيلثي نظارة لبه مديان خدنا لخ كردو دل قياس هي صات ديا لا خبر خاص له هذه خزوخ ما داخل باكج من زمان تلاقي صات مئات بيو اول ما ات بيو بقات مريقات تخون بانه بقات قاعده شحن بتخخ لا هي لا البد جير ديان برودكت سامسونج جير اس 3 كلاس بتخخ لا بقت هي شاحنه التقليديه النورمال هي بربطتها برقه وبيولتها وكيبلاز الشاحنه وبشحنها برقه والشحنه العاديه مثلا من دي خينا بقات منه خا سير زودانه ربطت لي بيو داخله ومن دي خينا بقات مخبي اختشيله سير زودانه وشاحن اكيد وقاعده شاحنه هي صاديا برودكت شركه سامسونج شمو جير اس 3 كلاسيك هذا بخزخ او برودكت خنا برودكت شركه سامسونج لخ خرطه مدرخه دكتو هي صاديا سورتيلا ماما سورتيلا سمارتيلا لخيتن برخاصه اتلن سنسرات بتخلنا قالوا مخبي خزوتنا لخيتن سنسر سمارت واتش مزيانه ناشي مخبيله دا اتصال دا من موبايل ديوخ بشغل نافيجيشن بشغل كولينج لخ براكتس تمارين موبايل ديوخ رقل اللخ اي بشغل نخ نافيجيشن كولينج او اس ام اس فناش رباي مخبي زوني انصات خمكين مخبيله جورتا خمكين مخبيله سوتا هو موديل ديان سوري اللي هو شمو سامسونج جير اس 2 اي قمت جورتا شمو اس 3 اس 2 هي باكج دي ويلا بنبقات منه شاحنه دوا صاديا بقات منه خا سير زودانه وسير زايدي ما ستربطت بيو اختي بقات من دي صاديا شمو اس 2 برودكت شركه سامسونج مثلا خا برودكت خنا خاصات خنا هي بلا بخير رياضي شمو هواوي باند هي
خاص نبضات نبضات تلبى يبقى GPS بدا ريدنج براكتس تمارين قراءة تمارين ركض أو مشي كلها بدها طالع قراءة وبربط عن طريق الموبايل ديو وبيولو كلها جداول صحية فايش ما هاوي باند مواصفات ديان هاوي ديان كسبورتي لاندرويد بخدمه الاندرويد اكيد 4.4 اكيد بلوتوث مديان اكيد واي فاي ربطت لي بيا ومديان خلنا كلها هيلثي لصحي لبيا باند ديان صارت كل سورتي لسعودي وربا مناسب بيه قزونتا وخاص موزقات خاص براكتس لقى رياضه يبقى منبهات راب مديان اذا فتحت له رابا مديان ايب جوديه دي صاديا برودكت شركه هواوي من دخلنا دي الصليلق وعالم الالكترونيات يا كاميرا رابا بشلا مرغوب رابا ناش الزوال يا كاميرا زمان نقول كيتك اي شغله طلامه واشتي درجه يعني شغله شكله فيديو من كل ابعاد لا خيثن شموع عين السمكه اي عدسه ديا وتلخ عدسه وتنبر خاصه عدسه اي شغله طلامه اشتي درجه انت فيديو نقبل خيله انت بالخي مخرجين كليبات قمت قبل خشيه هذه بشكل ابار متوفر جو بازر قمت سعودي ورابا قرني لا سعودي مناسب بيله هي كاميرا رابا شقل شوبا لخت المنيو لخت باور ديان باك او بلاي يعني اوبشنات التن يدويه مصحكا بيو اكيد التن رام الخبط ختله والتن انترنال رام بصراحه هي كاميرا باقه مخبلنا ورابا هديه استعمل هديه ورابا ايزي رابا سهليله هذا بقلن المديانة ككاميرا وكساعات ذكيه هذول تدخل موبايلات دي ربا في شركات ورقوا منافسه موبايلات شركات خاتم وتيخ بنفس الوقت كشركه جوجل اتش تي سي وهواوي دي يعني النمبر 1 سامسونج لها كمبيعات ونمبر 2 شركه ابل بايفون ونمبر 3 هواوي يعني رابطين شركات الالكترونيات شركه هواوي مصيله مطيا المركز الثالث كمبيعات عالميا شركه جوجل وربو مجال شركه جوجل نظام الاندرويد موبايل ديو شمو بيكسل مواصفات دوا موبايل ديان لانه كاميرا ديان 3 ميجا بكسل برخاصه البرايمري الاساسيه والفرونت اوف كاميرا 8 ميجا بكسل الى برخاصه 3 ميجا بكسل الى بروسيسور ديان 2.1 اوكتا كوريت 4 انويه مدير خربخ مدير يخلي بانه الذاكره الداخليه ديان 33 جيجا اتري فيرجن اما زود 33 جيجا او زود 8 جيجا رام ديان 4 جيجا كذا كانت وصول عشوائي التي اكيد 4 جي له او اس دي اكيد اندرويد له بصراحه ديسبلاي شاشه ديو 5.5 انش له هو موبايل ديان برودكت شركه جوجل شمو بيكسل اكس ال بصراحه موبايل تازله فينش كان ديو ربخ مخبنه فينش كده كله من برزليله مشابه الايفون كفينشنج النهائي دو موبايل ديان من الاندرويد 5.5 انش شاشة ديان الفرونت اوف كاميرا 8 ميجا بكسل كاميرا جورتت مخبان مشان سيلفي رابط بخدمه عليه كاميرا برخاصة كاميرا 3 ميجا بكسل بلس فلاش شكل دي بصراحه رابط تازل جوجل اخذت لن فينجر برنت كسكيورتي الداتا دي هو شمو بيكسل اكس ال برودكت شركه جوجل رابط تازل وفي النشكل دي بصراحه كواليتي ماتيريال دي رابط تازل هو تن برودكت شركه جوجل تن برودكت خلنا شركه اتش تي سي موبايل ديان ونديو كوميله غوريله لخت لن هوم زر الهوم رابط بصراحه رابط تازله يعني كواليتي فينش كان رابط تازله برخاصه ديو مختزله معدن لماعي اللي اخذتها كاميرا وفينجر يعني كاميرا وسنسر ومثلا الليدات مزدوجه الالوان بشان عربي دي همز ماخذ دوا مواصفات دوا موبايل ديان اندرويد اللي كاميرا بالخاصه سيو 4 ميجا بكسل كاميرا رابع خيلنتلا كاميرا برايمري يعني الكاميرا الرئيسيه بالخاصه سيو 4 ميجا بكسل ان فرونت اوف كاميرا 10 ميجا بكسل كاميرا رابع قرتيلا مدير خلني بي 5 مخلي مخبي بانه الرام الذاكره الداخليه دي موبايل ديان اشتي 4 جيجا كذاكره داخليا بس الرام ديال 4 جيجا اكيد مسقطها بكاباسيتي مسقطها كاباسيتي سيفنج وقت مايكرو اس دي رام موبايل ديال خاتف اكيد يدعم الجيل الرابع من النتورك من دي خلنا بانه نظام ديال اكيد اندرويد
اندرويد دي اكيد من قاتو خمين مايكرو اس دي رام اب تو ترمو 5 جيجا حجم الشاشه ديو 5 شوا انجلا 5 شوا انش حجم رابا جوريله كاميرا ديان رابا خيلن تيلت الفرونت اوف كاميرا مغزقاتو من 6 ميجا بكسل وبرخاصه 3 ميجا بكسل كاميرا رابا خيلن بصراحه او اتش تي سي يعني شكل ديو رابا تازيلي كلهم برزليله فينيكش دي عندي لابتوب دوا موبايل رابط هذا برودكت شركة اتش تي سي هذه الان موبايلات خات هذه الصليقو بازار برودكت شركة هواوي او قماش مو بي 10 او خلينا نشوفوا بي 10 بلس بي 10 نخل مخبي دو كاميرا اللي معروفين بانه هو بتريك كاميرات فلاش ليد رابع خيلاني له كاميرات يو من شركة لايجل الالمانية صراحة فينيشين دو لابتوب دو لاب موبايل لا دائما همزم لابتوب دو موبايل رابع تازيله فينيشين كلهم برزليله رابع تازل كوم برودكت شركة هواوي هذا بس مواصفات دو بي 10 ديا بانه همزم بانه الكاميرا برخاصة تن برايمري كاميرا تري كاميرات اي قميتها 3 ميجا بكسل اخيتها 3 ميجا بكسل والفرونت اوف كاميرا سكندري كاميرا 8 ميجا بكسل الى بروسيسور ديان اوكتا كور 8 انويه بروسيسور دوا موبايل ديان انترنال رام الذاكره داخل دوا موبايل ديان اشتيو 4 جيجا رامات ذاكره وصول عشوائيه 4 جيجا اكيد يدعم الجيل الرابع من النتورك يعني ال تي اي نظام دي اكيد اندرويد دي بمايكرو اس دي رام اب تو 350 جيجا حجم الشاشه ديان 5.5 انجي له مصدقاته خلنا خيط زر الهوم ديان تاتشي له يعني للمرن صراحه رابط هازله نبيت موبايل بشجوره زونة بي 10 بلس بي 10 بلس بانه الان كاميرا اكيد تري كاميرات الكاميرا 25 ميجا بكسل واخيتها 3 ميجا بكسل الفرونت اوف الكاميرا الاماميه سكندري كاميرا 8 ميجا بكسل الى نظام ديان بروسيسور ديان اوكتا كور 8 انويله الذاكره الانترنال رام رابع قرتين يعني الذاكره الداخليه ديان اموس 8 جيجا رامات ديان ذاكره وصول عشوائي 6 جيجا اكيد ال تي اي لنظام الاندرويد كان مايكرو اس دي رام مسقط له ربع تيرا بايت مواصفات صراحه دي رابع خلال دوا بي 10 كرام 6 جيجا كذاكره داخليه لخيله هو موبايل ديان فينيشين دي بصراحه رابع انيقي رابع اليجنتي لي كلهم برزليله لخيله مرات هذه اللي فينيشينج دوا موبايل اكيد ترى كاميرات فلاش ليد سنسر اتلان دوا هو لون الزهري شامبانيا مبيلي هو لون برودكت شركه هواوي خواره حوافز دي بصراحه الرابع تازيله لخيت منافذه نتورك حوافز دي رابع تازيله لخيت هوائيه او نتورك لخا باور لخا موكوب مروم قاله بصراحه رابع تازي ان موبايلات شركه هواوي يعني انه ده اهتمام قوم ماتيريال رابع تازيله مخبي ودي قالوا خن خاطر شرا همزمني السمارت ووتش برودكت شركه سامسونج همزمني هواوي باند برودكت شركه هواوي وكاميرات الجير طالما اشتي درجه رابع بشلي معروف راه ما شي زوني لان هو سهل له استخدام ومصوره طالما اشتي درجه وهمزم الموبايلات خاته برودكت شركه جوجل واش تي سي وهواوي رابع ناشي مخبي اما زوني ايفون او جالكسي لا رابع موبايلات تازه رابع موبايلات منافسه كشكل ككاميرات كبروسيسور كرامات فانا بشتك كيف يعني كنت رغبه لا بس يثنى بصراحه راه موبايلات تازه برودكتات يعني خيلانه كاميرات تازه موبايلات تازه برودكت شركه جوجل اتش تي سي هواوي مخبي بركت شايب النو خندر خيا خيت استوديوهات اشتر وخرزان شوعايه خرزت كيتك مخبي سما خراي من خرزان شوعان خرزت كيتك اوت المقاطع تطلقات من يوتيوب قبل قاتخون يوتيوب همزومه خا موبايل خاتله شركه ديو تقتله شركه نوكيا بس ديو الاصدار خاتم من موبايلات تتم شركه نوكيا دي بشلا وده تعاقد من شركه جوجل وبشلا مصلوي موبايلات بالخيط ضمن الاندرويد فمثلا خا موبايل بصراحه رابط هذه ككواليتي كفينيشينج جهاز ديان شمو نوكيا 8 بيشوف من دو يوتيوب همزوم المواصفات النوكيا 8 ومدله اوبشن ديو ككاميرات كميديا كبروسيسور بوشمن ويوتيوب
الهاتف محمول راح يكون متوفر بعد من الالوان، لون اما يكون معتم او لماع، بحط بالك هذه النقطة. 64 4 جيجا بايت او 6 جيجا بايت مع ال 128 جيجا بايت. الهاتف راح يقدم لك شريحتين مع خيار استبدال الشريحة الثانية بالذاكرة الخارجية. الهاتف يأتي بسماكة 7.9 ملم 160 جرام. جودة تصنيع وتصميم ممتازة جدا من الألمنيوم جوريلا جلاس الجيل الخامس 2.5 دي جلاس، فما في مشكلة من ناحية جودة تصنيع، مسكة الجوال، تصميم الهاتف. ولو اني كنت اتمنى يكون الاطار الاسود في الجهة الامامية يكون بمساحة اقل، لانه جاي اطول مقارنة بعدد من المنافسين اللي استغلوا مساحات جدا ممتازة للشاشة. الهاتف المحمول راح يقدم لك زر تحكم مستوى الصوت، زر الطاقة باستجابة ممتازة 3.5 ملم، واللي تقدم لك الهاي ريز. طبعا راح يقدم لك اليو اس بي تايب سي وسماعة خارجية، كاميرتين بدقة 13 ميجا بكسل مع الليزر، وايضا الفلاش الاي دي ملون، و13 ميجا بكسل بجانب الخاص او السماعة الخاصة بالمكالمات. طبعا الازرار الخاصة بالتحكم بالنظام تدعم تقنية اللمس المتعدد، وايضا عندك خيار انه ممكن تستخدم القائمة الرئيسية لتقنية البصمة، واللي اقدر اقول انها جيدة جدا لكنها ليست الاسرع مقارنة بعدد من المنافسين. الهاتف محمول منحني في الجهة الخلفية، وايضا الهاتف المحمول مسكته زي ما قلت لكم ما راح تواجه مشكلة فيها نهائيا. الشيء الملحوظ انه فيه 3 مايكروفونات هاي دايناميك وبالتعاون مع شركة اوزو، وهذه راح اتكلم عن موضوع الصوتيات لاحقا ان شاء الله. من ضمن الاشياء اللي فعلا تميز هذا الهاتف مقارنة بعدد المنافسين انه يملك شاشة تعتبر افضل شاشة IPS LCD، بل انها حتى افضل من الايفون 7 او الايفون 7 بلس. 5.3 انش كواد اتش دي، 554 بكسل لكل انش، و700 نتس، واللي تعني انه بكل اريحية بامكانك استخدامه في مكان في اضاءة عالية جدا او حتى تحت اشعة الشمس ما عندك اي مشاكل. ليش تعتبر افضل شاشة LCD؟ لانه الكونتراست او درجات التباين، عمق اللون الاسود قريب جدا جدا من تقنية الاومليد، زوايا الرؤية، كثافة البكسلات. هذه الشاشة ما راح تخيب املك لما تستخدمها في مجال الوسائط نهائيا، شاشة ممتازة جدا. اما فيما يخص بالصوت، فعلى الرغم انه من سماعة خارجية واحدة الا ان الصوت كان عالي، وحتى انني لما رفعت الصوت الى اعلى شيء ممكن ما لاحظت انه فيه تشويش. 3.5 ملم تحتاج سماعة ممتازة للاستمتاع بجودة الصوت من خلال 3.5 ملم. الثلاث مايكروفونات اللي ممكن تستفيد منها في تسجيل الصوت وحتى اثناء تسجيل الفيديو صدقني رائعة جدا، وراح تقدم لك 360 درجة اثناء تسجيل الصوت. التسجيل الصوت خرافي الصراحة، جدا جدا خرافي، وراح يعجب الكثير، خاصة اذا كنت تبغى تستخدمه في تسجيل المحاضرات وغيرها. هذا راح يقدم لك شيء مبهر جدا. اما فيما يخص بالاداء، سناب دراجون 835 4 واي فاي جيجا بايت 64 جيجا بايت. تبي تزود السعة، طبعا عندك استبدال لشريحة ثانية بالذاكرة الخارجية. تبي واي فاي اي سي كات 9 موجود، جي بي اس كلها موجودة، NFC موجودة، لكن ما في FM راديو. فمع المهام اليومية مهما رميت عليه من العاب تتطلب رسوميات عالية ما راح يقول لك لا نهائيا. مو بس عشان المعالج قوي، بل انه نوكيا احسنت انه لجأت الى نظام الاندرويد الخام بشكل كبير جدا 7.1.1، وهذا راح يساعد نوكيا في الحصول على تحديثات جدا جدا سريعة، بما فيها نظام الاندرويد الاوريو القادم لهذه السلسلة. طبعا الهاتف محمول راح يقدم لك 3090 ملي امبير، ما في تقنية شحن إلا سلكي، لكن بداخل الصندوق عندك 18 واط وكيو سي 3.0 ليست 4.0، لكن عملية شحن الهاتف كانت جدا سريعة. النقطة الثانية والمهمة جدا في موضوع استخدام البطارية، فمع نهاية اليوم استخدام المتوسط إلى مكثف صفحة انترنت، التقاط الصور واللعب بعض الألعاب، والاستمرار في استخدام الهاتف محمول وضبط الإضاءة إلى 60%، صدقني راح يصمد معك إلى نهاية اليوم ما عنده أي مشاكل. فالبطارية ممتازة، لكن نقطة مهمة جدا انه لاحظت انه لما استخدم الهاتف المحمول او اخليه على وضعية الاستعداد لاحظت انه يستهلك البطارية بشكل ملحوظ، فاتمنى تحديث لحل هذه المسألة.
اما فيما يخص بالكاميرتين 13 ميجا بكسل زايس طبعا، وايضا مثبت بصري 4K لكن ما في 1080p 60 اطار بالثانيه. فلما تفتح تطبيق الكاميرا واللي بامكانك فتحها بالضغط مرتين على زر الطاقه، ممكن توصل إلى تطبيق الكاميرا بشكل سريع جدا. فواجهة التطبيق راح تقدم لك خيار إما أنه تتنقل ما بين المونوكروم أو الRGB أو باستخدام الكاميرتين للحصول على تفاصيل أكثر. بإمكانك أيضا استخدام تطبيق الكاميرا في الانتقال ما بين استخدام الكاميرا الأمامية أو الخلفية، أو بنفس الوقت استخدام الكاميرتين مع الكاميرا الأمامية، واللي أيضا تقدم لك نفس فتحة العدسة 2.0 وبنفس الدقة 13 ميجا بكسل. الدول سايت ما حسيت انه بالجودة المطلوبة، يعني لا يرتقي الى المستوى المطلوب، لانه حسيت انه عبارة عن 360 تم رفعه الى 1080p. فاتمنى ممكن في تحديث لحل التفاصيل، لكن كيف كانت جودة الصور صدقا في الإضاءة الممتازة حسيت ان التفاصيل ممتازة جدا، ما حسيت انه في مشكلة من ناحية الالوان او حتى درجات التباين زي ما قلت. لكن لما تصور في الإضاءة الضعيفة تحس انه الكاميرتين قاعد تحاول تقدم لك افضل شيء ممكن، يعني في تشويش لكنه مو بالمستوى المزعج، يعني شيء مبهر الصراحة، على الرغم انه فتحة العدسة 2.0 والمثبت البصري ساعد بشكل كبير جدا ومع تقنية الليزر، مع اني حسيت انه بعض الاحيان الفوكس ما قاعد يعطي الاداء السريع جدا، الا انه بشكل عام اقدر اقول لك انه الكاميرتين يحتاج لها تحديث بسيط لخاصية الدول سايت وتنحل هذه المشكلة. مخبي خزر اختام عليه هل تبقى خبيو خنقو خلقت بيتايلا بوشم شلامة